أعزائي مشاهدي قناة المعرفة، مرحبا بكم. هناك العديد من الآباء يحبون تسمية أبنائهم بأسماء مميزة وذات معاني قيمة وتليق بهم. واليوم سوف نتعرف على أحد هذه الأسماء المميزة. معنى اسم سوزان هو اسم علم مؤنث ذو أصول أعجمية، ويقال إن أصله عبري، وهو من الأسماء الراقية الرقيقة، وهو يعني باللغة الفارسية سوسانا أي سوسن، وهو اسم زهرة اللوتس في الحضارة المصرية القديمة. صفات من تحمل اسم سوزان: من تحمل اسم سوزان هي بحق زهرة جميلة فيها الكثير من الصفات الطيبة والخصال الحميدة التي تجعلها مميزة بين بنات جيلها، فهي تتميز بسمات العزة والكرامة وفيها الكثير من الخصال الطيبة، فهي فتاة جميلة تحمل قلب طيب ورائع ويشعر بمن حوله. يا البنت الطيبة التي تحب والديها وتخاف عليهم وتقدم كل شيء في سبيل إسعادهم. سوزان لها جاذبية خاصة وجميلة الوجه، وتختار أزياءها بعناية وتحب الألوان المبهجة. ذات لسان طيب لا ينطق إلا بالحسن والجميل، وتتميز باللباقة والوضوح والصراحة. شغوفة بالقراءة والاطلاع وتهوى مشاهدة الأفلام العاطفية. هي الأم الطيبة الحنونة صديقة أبنائها، وهي الزوجة المطيعة لزوجها. هل تجد هذه الصفات تتطابق مع من تسمى باسم سوزان؟ وما هو الاسم الذي تريدون أن نكتب لكم عنه في المرة القادمة؟ شاركونا بتعليقاتكم. دمتم في أمان الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.